كم مرة تصفحت الأخبار وشاهدت مأساة حريق منزل بسبب خلل كهربائي، أو سمعت عن حادث صاق كهربائي مؤلم، ولكن لا داعي للقلق. اليوم سنقوم بفك شفرة هذه الأخبار الخفية وسببها وسبل الحماية منها. في هذا الفيديو سنأخذك في رحلة استكشافية علمية داخل بيتك. ستتعلم كيف تتعرف على علامات الخطر، وما هي الأدوات والتقنيات البسيطة التي ستمنحك السيطرة الكاملة على السلامة الكهربائية لمنزلك. استعدوا لرحلة شيقة في عالم الكهرباء المنزلية، لأن كل حياة تستحق الحماية، وكل منزل يستحق الأمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. قبل أن نتحدث عن الأخطار التي تسببها الكهرباء، دعونا نعزز فهمنا للدائرة الكهربائية. أولا، تخيل الدائرة الكهربائية كمسار مغلق يسلكه قطار، وهو التيار الكهربائي، حاملا الشحنات الكهربائية. هذا القطار ينطلق من المحطة، وهي تمثل مصدر الطاقة مثل مقبس الكهرباء في البيت. يسير القطار على السكة الحديدية، وهي السلك في الدائرة الكهربائية. يدخل مبنى، وهو الجهاز الكهربائي، ليؤدي مهمة محددة، مثل قيامه بتشغيل مصباح كهربائي أو تسخين مكواة أو غيره. ثم يعود إلى المحطة ليكمل دورته. ولكي يعمل أي جهاز كهربائي بأمان، يجب أن تكون الدائرة الكهربائية مغلقة ومتوازنة. هذا يعني أن التيار يتدفق بسلاسة وبكمية مناسبة وبضغط مناسب عبر مسار محدد. مكمن الخطر: تندرج معظم مخاطر الكهرباء في المنازل إما بسبب حدوث دوائر القصر، والتي تسمى بالإنجليزية شورت سيركت، أو بسبب الأحمال الزائدة، والتي نسميها بالإنجليزية إلكتريك سيركت أوفرلود. والآن سنوضح معنى دوائر القصر. هذه المشكلة تحدث عندما يجد التيار الكهربائي مسارا غير مقصود، ذو مقاومة منخفضة جدا للتدفق مباشرة من السلك الحي إلى السلك المحايد، متجاوزا الجهاز الكهربائي الذي يمثل مقاومة الحمل في الدائرة الكهربائية، والذي كان من المفترض أن يحد من هذا التيار. ولتوضيح الأمر، هذه دائرة كهربائية بسيطة من بطارية ومصباح كهربائي ومفتاح وسلك توصيل، وبمجرد إغلاق المفتاح تعمل الدائرة ويضيء المصباح. هذا هو المسار الطبيعي للتيار في الدائرة الكهربائية، حيث يتدفق التيار من القطب الموجب للبطارية عبر المصباح، ويعود إلى القطب السالب، ويلعب المصباح هنا دور المقاومة في الحد من قيمة التيار الكهربائي. ولكن تخيل معي ماذا يمكن أن يحدث إذا وقع بالخطأ مفك حديدي مثلا واستقر على قطبي البطارية. هنا مكمن الخطر، لأن التيار سيفضل المرور عبر المفك، لأن مقاومته قليلة جدا، ويتدفق التيار بمقدار كبير جدا يصل إلى مئات الأمبير. دائرة المفك والبطارية هي دائرة قصر، لأنها استبدلت المسار الطبيعي للتيار. كيف تحدث دائرة القصر في المنزل؟ كل جهاز في المنزل يعمل من خلال دائرة كهربائية. فمثلا لو كان لديك مروحة هواء، فأنت عندما تضع فيشة الكهرباء في المكبس، فأنت تقوم بإغلاق دائرة كهربائية. وهنا استبدلنا قطبي البطارية بفيشة الكهرباء، فأحد طرفي المقبس يمثل القطب الموجب للبطارية، ولكننا نسميه هنا الخط الحي، والطرف الآخر يمثل الخط المحايد. والمروحة تمثل مقاومة الحمل، وهي بديل عن المصباح الكهربائي في الدائرة السابقة. مع سوء استخدام فيشة المروحة ومع مرور الوقت، قد يحدث تلف للطبقة العازلة لأسلاك التوصيل، مما يسمح للسلك الحي الذي يكون عادة باللون البني أن يتلامس مع السلك المحايد الذي يكون باللون الأزرق، وهذا يجعل التيار يمر عبر نقطة التلامس بدلا من المرور عبر مقاومة الحمل وهي المروحة. ولك أن تتخيل عند جهد مقداره 220 فولت مقدار التيار المار في دائرة القصر. إنه بلا شك تيار هائل يتسبب في حدوث شرارة واشتعال النار في المادة البلاستيكية، وقد تمتد لأجزاء أخرى في المكان. وكمثال آخر، هو أن يقوم طفل في المنزل باستخدام المقص لقص سلك المروحة وهي متصلة بمقبس الكهرباء. وحتى لو أن المروحة لا تعمل، فعندما يلمس نص المقص للسلك الحي والسلك المحايد معا تحدث دائرة القصر. كذلك قد تحدث دائرة القصر بسبب خلل في توصيلات المقبس الداخلية، تجعل طرفي المقبس في حالة دائرة قصر داخلية. والأخطر من كل ذلك تسرب الماء إلى الأجهزة والتوصيلات الكهربائية، لأن الماء موصل جيد للكهرباء، فيتسبب في دائرة قصر أيضا.
إذا تكمن خطورة دائرة القصر في زيادة التيار الكهربي زيادة هائلة تصل إلى مئات وربما آلاف الأمبير في جزء من الثانية، وهذا يولد حرارة عالية جدا وحرائق كارثية. هذا من جانب، ومن جانب آخر تتلف دوائر القصر الأجهزة المتصلة، ويعرض الشخص لخطورة الصعق الكهربائي إذا حدث ولمس السلك أو الجهاز المتضرر. أما الخطر الثاني فهو يتمثل في الأحمال الزائدة، وهذا يحدث عندما يتم سحب تيار كهربائي أكبر من التيار الذي تم على أساسه تصميم أسلاك الشبكة الكهربائية المتصلة مع مقبس الكهرباء. فمثلا مقابس الكهرباء المخصصة لأجهزة تكييف الهواء مصممة بسمك معين لتتحمل تيارا كهربائيا يتراوح من 30 إلى 40 أمبير، لأنها أجهزة ذات قدرة عالية وتستهلك تيار كبير. وعند توصيل جهاز التكييف بمكبس عادي مصمم لتيار في حدود 10 أمبير، فإنه يعتبر حملا زائدا يفوق قدرة السلك. هذا الأمر يحدث في معظم الحالات عند توصيل العديد من الأجهزة العالية الاستهلاك مثل المكواة والمدفأة والميكروويف والمكنسة الهوائية في نفس المقبس باستخدام الموزع الكهربائي أو المشترك. ومن المعروف أن هذه الأجهزة تستهلك قدرا كبيرا من التيار الكهربائي، وعند تشغيلها مع بعضها على نفس المقبس أو المشترك تصبح أحمال زائدة، وتكمن خطورة الأحمال الزائدة في ارتفاع حرارة الأسلاك، مما ينتج عنه ذوبان للعزل البلاستيكي أو التسبب في خطر الحريق إذا لامست الأسلاك مواد قابلة للاشتعال. وأيضا تتسبب في تلف الأجهزة الكهربائية المتصلة بسبب عدم استقرار الجهد، وتقلل من العمر الافتراضي لها. ولكن لا داعي للقلق عزيزي المشاهد، فمنازلنا مزودة بأجهزة تعمل بصمت وتراقب باستمرار معدل تدفق التيار عبر أسلاك المنزل، وفي لحظة الخطر وقبل أن نشعر تفصل التيار الكهربائي. هذه الأجهزة ممثلة في قواطع الدائرة، وبالإنجليزية تسمى سيركت بريكر، وكذلك المنصهر أو الفيوز، والتي تجدها بجوار عداد الكهرباء في لوحة الكهرباء الخاصة بكل منزل. ودعونا الآن نتعرف عليها وكيف تعمل. ولنبدأ بالفيوز. هو أبسط جهاز أمان يتكون من سلك معدني رفيع مصمم لينصهر ويقطع مسار التيار ويمنعه من التدفق. لأن الفيوز عبارة عن سلك ذو مقاومة معينة تسمح بتدفق التيار المصمم للمرور في الدائرة الكهربية، ولنفترض أنه 1 أمبير، وإذا حدث خلل وتدفق تيار أكثر من 1 أمبير ينصهر بسبب ارتفاع حرارته ويفصل التيار. وغالبا تثبت الفيوزات في داخل الدوائر الكهربائية للأجهزة لتوفير حماية أولية لها. تكمن مشكلة الفيوز في ضرورة استبداله بآخر جديد، وهذا يجعله غير عملي للاستخدامات المنزلية، ولكنه لا يزال مستخدم في بعض الأجهزة القديمة والسيارات وبعض الأنظمة الصناعية. وقد يلجأ البعض كتصرف خاطئ باستبدال السلك المنصهر بآخر لتوصيل الكهرباء مرة أخرى، ولكن هذا السلك ربما يكون مصمم لتيارات عالية، مما يفقد المنصهر وظيفته. ومثل هذه الممارسات الخاطئة جعلت المطورين يستغنون عن الفيوز ببديل أفضل، وهو قاطع الدائرة. يلعب قاطع الدائرة في المنزل دور الحارس الذكي. يحتوي قاطع الدائرة على شريط معدني مزدوج من معدنين مختلفين يعرف بالإنجليزية باي ميتاليك ستريب، مصمم لتمرير تيار محدد. وعندما تزداد الأحمال الزائدة للتيار ترتفع حرارة الشريط المعدني المزدوج ويتمدد، ولأن كل معدن له معامل تمدد مختلف فهذا سيؤدي إلى انحناء الشريط، وبالتالي قطع التيار عن الدائرة الكهربائية. وللحماية من دائرة القصر يحتوي قاطع الدائرة أيضا على ملف كهرومغناطيسي. عندما تحدث دائرة القصر يرتفع التيار بشكل كبير ومفاجئ، مما يولد مجالا مغناطيسيا قويا في الملف. هذا المجال المغناطيسي يسحب ذراعا صغيرة في القاطع ليفصله على الفور وبسرعة أكبر بكثير من الشريط ثنائي المعدن. ويمتاز هذا القاطع بإعادة تشغيله يدويا بعد حل المشكلة التي تسببت في فصله. لا يحتاج إلى استبدال، كما أن له استجابة سريعة تجنب الأجهزة أي خطر ممكن أن يحدث. وتوجد قواطع بأحجام وتصنيفات تيار مختلف لتناسب الدوائر المختلفة في المنزل، مثل 15 أمبير للإضاءة، و20 أمبير للمقابس، و30 أو 50 أمبير للأجهزة الكبيرة كالمكيفات. وتثبت هذه القواطع في لوحة الكهرباء الرئيسية في المنزل. كل قاطع يتحكم في دائرة معينة، مثل دائرة غرفة المعيشة، دائرة المطبخ، ودائرة الإضاءة.
هل تعتمد منازلنا على الفيوزات والقواطع فقط؟ كلا، هناك أداة أخرى تعمل في الخفاء وتحمينا من خطر الصعق الكهربائي، إنها قواطع التسرب الأرضي، وهي أجهزة أمان حساسة للغاية، مصممة للكشف عن أدنى فروق في التيار المتدفق في السلك الحي والتيار العائد في السلك المحايد. هذا الفرق غالبا ما يشير إلى تسرب التيار إلى الأرض، والذي قد يحدث عندما يلمس شخص سلكا حيا. إنها تراقب التيار الداخل والخارج. إذا كان التيار العائد إلى القاطع أقل من التيار الداخل في حدود 5 ملي أمبير، فإن قاطع التسرب الأرضي يفصل الدائرة في جزء من الثانية وبشكل أسرع من قاطع الدائرة العادي، مما يمنع الصعق الكهربائي الخطير. وتم ضبط هذه القيمة 5 ملي أمبير لأنها تشكل عتبة الخطر على الإنسان، وهو ضروري جدا ويثبت في دوائر شبكة الكهرباء المتواجدة في المناطق الرطبة مثل الحمامات والمطابخ والمناطق الخارجية، حيث يزداد خطر تسرب التيار عبر الماء أو جسم الإنسان. لا تكتمل أنظمة الحماية بدون العمود الفقري لها، وهو نظام التأريض الذي يراقب بصمت ويكون جاهز للتدخل وحمايتك في اللحظة التي تحتاج فيها إلى حماية إضافية من خطر غير متوقع. عندما تخرج الكهرباء من مسارها الطبيعي، فإن التأريض يوفر لها طريقا آمنا للهروب إلى الأرض، وبالتالي يحافظ على حياتك وأجهزتك عن طريق جعل قاطع الكهرباء يفصل التيار تلقائيا. إنه بمثابة صمام أمان كبير يضمن أن تظل الكهرباء خادما أمينا في بيتك وليس خطرا خفيا. ولتوضيح دوره، دعونا نأخذ مثالا لجهاز وليكن غسالة الملابس. الغسالة مصنوعة من المعدن. في الوضع الطبيعي تمر الكهرباء داخل أسلاكها الداخلية لكي تعمل، ولكن ماذا لو حدث تلف لأي سلك داخلي ولامس جسم الغسالة المعدني؟ في هذه الحالة يصبح جسم الغسالة متكهرب، ولو لمست الغسالة في هذه اللحظة سيمر تيار كهربائي من الغسالة عبر جسمك إلى الأرض، لأن جسمك موصل لكهرباء والأرض هي نقطة النهاية، وهذا يسبب صعقة كهربائية وهي مؤلمة جدا وخطيرة في نفس الوقت. وهنا يأتي دور صديقنا التأريض. إذا كانت الغسالة موصلة بشبكة التأريض، فإن الكهرباء المتسربة إلى جسم الغسالة ستمر فورا عبر سلك التأريض إلى الأرض، وهذا يعتبر تدفق مفاجئ وكبير للكهرباء إلى الأرض. سيعتبره القاطع الكهربائي في لوحة مفاتيح بيتك خللا كبيرا، فيقوم القاطع الكهربائي بفصل الكهرباء تماما عن الغسالة. وكل مكبس كهرباء لأي جهاز يحتوي على 3 أطراف توصيل. الطرف الأول يوصل مع الخط الحي ذو اللون البني، والطرف الثاني يوصل مع الخط المحايد ذو اللون الأزرق. أما الطرف الثالث وهو الذي يتصل بشبكة التأريض ويكون باللونين الأخضر والأصفر. وشبكة التأريض المنزلية تتكون ببساطة من ساق التأريض المصنوع من النحاس، ويكون مدفونا في الأرض خارج منزلك، ويعمل كنقطة اتصال رئيسية مع الأرض، ويتصل به أسلاك شبكة التأريض النحاسية الملونة بالأخضر والأصفر. وهذه الأسلاك تربط بين ساق التأريض ولوحة الكهرباء الرئيسية في منزلك، وتربط أيضا لوحة الكهرباء بالطرف الثالث لكل مقبس لأي جهاز كهربائي تستخدمه، وهو الذي يتصل مباشرة بالجسم الخارجي المعدني للجهاز. فإذا حدث أي تسرب كهربائي في الجهاز، سيجد طريقه من جسم الجهاز المعدني إلى الطرف الثالث للمقبس الكهربائي، ومن ثم إلى لوحة الكهرباء الرئيسية، ومنها إلى ساق التأريض ليتسرب التيار إلى الأرض. كل هذه الأنظمة صممت لتحميك، لكنها تحتاج منك خطوة بسيطة لتضمن فعاليتها من خلال الفحص الدوري كل 6 أشهر باختبار قواطع الكهرباء بالضغط على زر التجربة الذي يكون له لون مميز ويكون مكتوب بجواره كلمة تيست، أو الاستعانة بفني مختص لفحص سلامة القواطع وفعالية شبكة التأريض، فبعض الأمور تتطلب متخصصا محترفا. كذلك الانتباه إلى الإشارات التي تخبرك أن هنالك خلل، مثل الانقطاع المتكرر في التيار الكهربائي أو سخونة المقابس، والرائحة المميزة التي تصدر عند بداية تفحم أو احتراق بعض أجزاء المقابس البلاستيكية، أو سماع صوت شرارة من أي مقبس، فهي بمثابة جرس تحذير لا تتجاهله له. وسأترك لكم في صندوق الوصف بعض النصائح والإرشادات الهامة لزيادة الأمان والسلامة في بيتك. وفي الختام، الكهرباء قوة جبارة غيرت حياتنا،
فهمنا للجهد والتيار والقدرة والمقاومة وكيف تتفاعل في دوائر القصر والأحمال الزائدة يمنحنا الأدوات اللازمة للتعامل معها بذكاء ومسؤولية. قواطع الدائرة ليست مجرد أزرار في لوحة الكهرباء، بل هي حراس أمناء على سلامة منزلك. تذكر دائما الوقاية خير من العلاج، والمعرفة هي خط الدفاع الأول ضد مخاطر الكهرباء. من خلال تطبيق هذه النصائح البسيطة واختيار الأجهزة الأصلية والانتباه لعلامات الخطر، يمكنك أن تضمن أن يبقى منزلك آمنا وأن تضيء حياتك بالكهرباء دون أي قلق، مستمتعا بكل ما تقدمه لنا هذه القوة المذهلة بأمان وراحة بال. إن أعجبتكم الحلقة لا تنسوا وضع علامة الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد، ويسرني الرد على استفساراتكم وتعليقاتكم، فمنها أستلهم الأفكار للحلقات القادمة. وحتى نلتقي مجددا، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.